السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا على قناة ماركوب. كيف ما سبق لنا شفنا في la série 5، كنا تعرفنا على طريقة باش نصوبو les coins صفرين، وبالتالي كملنا la face كاملة صفرة، ولكن ما كناش خدنا بعين الاعتبار بان مني غادي نصوبو هاد les coins صفرين غادي يكونوا فعلا في بلايصهم. كان الهدف ديالنا هو اننا نصوبو غير la face. فهاد la vidéo هذا ان شاء الله غنحاولوا اننا نتعرفوا على الطريقة اللي غادي تخلينا نحطو هاد les faces، هاد les coins الصفرين في بلايصهم، يعني بهذا الشكل هذا. هذا في المكان ديالو، يعني بان هذا الزرق مع le centre وهذا ال orange مع le centre، هذا تا هو في بلاصتو، الخضر مع le centre، orange مع le centre، وهذا حتى هو كذلك نفس الشيء. Donc في هذه المرحلة هذه الهدف ديالنا هو اننا نطيحو soit في هاد le cas او لا في هاد le cas. الهدف ديالنا هو وحده من هاد الجوج هادو. Donc الحالة الاولى هو ان جوج ديال les faces ديال les coins يكونوا كيتشابهوا لل centre. هادي حمرين مع le centre، هادو زرقين كيشبهوا le centre، orange كذلك، و حتى الخضر. هادي le cas الاولى. Le cas الثانية هو كنلقاو face وحده كملات، face في الجناب، ها هي الابيض هنا تحت. Donc face في الجناب يعني بان هاد اللون اللي كاينين الخضر مع الخضر مع le centre، وهاد الحمر تا هما مع le centre، وهاد الزرق مع le centre، et l'orange la même chose. Donc الفرق ما بين هادي وهادي هو ان هادي زايد فيها face مصاوب كامل، وهادي غير les faces ديال les coins هما اللي مصوبين par rapport le centre. Donc الهدف ديالنا هو اننا soit نلقاو هادي soit نلقاو هادي. و la vidéo الاخير هو اننا مني غنلقاو le cas soit هادي soit هادي، غنديرو algorithme الاخرى وغنحلو le cube définitivement. Donc من بعد ما صوبنا les coins صفرين من الفوق، غادي نلقاو عندنا جوج الحالات. الحالة الأولى هو غنلقاو جوج ديال les faces ديال les coins، يعني اللي كان الجهة اللي كنشوفو فيها مشابهين، بحال هاد الحالة هادي عندنا الحمر مع الحمر وحدة، حالة وحدة نلقاو الحمر مع الحمر، او الازرق مع الازرق، او الخضر مع الخضر، او ال orange مع ال orange. المهم يكونوا جوج مشابهين، والاخرين واخا ما يكونوش مشابهين ماشي مشكل. Donc هنا خضر مع الازرق، ال orange مع الخضر، المهم يكونوا جوج الالوان مشابهين في les coins من هاد la face اللي كنشوفو فيها. Donc في هاد الحالة هادي ممكن ان نلقاوها بعد ما حلينا la face الفوقانيه. او الحالة الثانية اللي ممكن اننا نطيحو فيها هي اننا ما نلقاو حتى شي face ديال les coins مشابه للاخر، بحال هاد الحالة هادي. Donc عندنا هنا الخضر مع الازرق كيتشابهوش، orange مع الاحمر، ال bleu مع ال vert، وال rouge مع ال orange. Donc soit اننا غنطيحو في هاد الحالة soit غنطيحو في هاد الحالة هادي. فهاد la vidéo ان شاء الله غادي نتعلمو algorithme واحد. هاد l'algorithme ملي غادي نطبقوه غادي نلقاو اما هاد le cas او لا هاد le cas. Donc هاد les deux cas اللي غادي نطيحو فيهم من بعد ما غادي نحلو la face كاملة وغادي نديرو les coins صفرين في بلايصهم. الفرق ما بين هاد الحالة وهاد الحالة هو ان هاد الحالة الا لقيناها فيها جوج ديال الالوان بحال بحال غادي نطبقوا l'algorithme مرة واحدة. من بعد ما نطبقوه مرة واحدة غادي نلقاو النتيجة اما هادي اما هادي، وهي الهدف ديالنا. اما الا لقينا هاد le cas اللي حتى شي coin من la face ديالو ما كيشبه الاخر، فاننا غنطبقوا l'algorithme deux fois. ملي غنطبقوه المرة الاولى غادي نطيحو في وحده بحال هادي، ومني غنطيحو مرة وحده بحال هادي غنطبقوا l'algorithme مرة ثانية وغادي نلقاو وحده من النتيجة اللي كنقلبوا عليهم. Donc نبداو بهاد الحالة هادي اللي كيكونوا عندنا جوج ديال الالوان مشابهين. اول حاجة كندير هو ان هاد الالوان اللي مشابهين كنمشي كنديهم عند اللون ديال le centre ديالهم. عندنا حنا هادو حمرين، donc كديهم عند le centre اللي هو احمر. بحال. بحال كيتشكل لينا la lettre U. Donc في هاد الحالة دي، قبل ما نبداو l'algorithme، هاد la face هادي كنديروها ورانا بحال هكا، كندورو جوج دورات، كنديروها اللور. هاد la face لي اللور هي اللي فيها هاد U. كنقلبو le cube بحال هكا، وكنشدو le cube بهاد الطريقة هادي، وكنطبقو l'algorithme كالتالي: R prime F R prime B 2 جوج مرات R F prime R prime B 2 et R2. Voilà. Donc من بعد ما كنكملو، كنشوفو هاد الالوان اللي عندنا هنا وكنحاولو نديوهم عند نفس اللون ديال le centre. عندنا هنا هاد les oranges، هادو كنديوهم عند ال orange، وبالتالي النتيجة كيف ما كتشوفوا بان نفس هاد الالوان مع le centre ونفس هاد الالوان مع le centre، وها هي face كملات لينا بحال هادي. كتلقى face كملات وكتلقى ثلاثة الاخرين اللون مشابهين. من بعد ما الى لقينا هاد الحالة هادي، كنطبقوا l'algorithme من la face اللي بغينا، soit من هنا، soit من هنا، soit من هنا، لان ما عندناش شي لون اللي غيحدد لينا الاتجاه منين غنبداو l'algorithme. Donc نختاروا اي جهه، بطبيعة الحال اللون الابيض كاين تحت، وكنطبقوا نفس l'algorithme. نبداو R prime F R prime B2 R F prime R prime B2 et R2. Voilà. في هاد الحالة هادي كنا قلنا ملي غادي نطبقو l'algorithme خصنا نلقاو جوج الالوان مشابهين. Donc في هاد la face ما مشابهينش، في هاد la face ما مشابهينش. Donc voilà، في هاد la face مشابهين. ماشي بالضروري اننا خصنا نلقاوها مع le centre، نقدروا نلقاوها بحال هكا، il suffit انني ندوروها ونجيبوها مع le centre. وهذه هي الحالة الأولى اللي كانت هنا ودرنا لها l'algorithme. Donc هنا غنديرو نفس العملية اللي درنا الحالة الأولى، هو أن هاد la partie اللي كاينو جوج الألوان مشابهين مع le centre غندوروها ويكون في الظهر، وغنطبقو نفس l'algorithme: R prime F R prime B2 R F prime R prime B2 et R2. عندنا جوج الوان خضرين، غنديوهم عند الخضر، et voilà، عندنا جوج نفس اللون مع le centre، نفس اللون مع le centre، نفس اللون مع le centre، وهذه la face كامله. Donc في هاد les deux cas اللي كنا حلينا بجوجهم عطاونا هاد ال résultat. ممكن انك طيح في هاد جوج وطيح في هاد ال résultat هادي، لان ما تكونش عندك face كامله، ولكن غيكون عندك بربعه، هاد les faces بربعه كلهم هاد الالوان اللي كاينين هنا مع le centre بحال هاد الشكل هذا. وحنا النتيجة ديالنا بغينا soit هادي soit هادي، بحال بحال. Donc نتمنى ان يكون هاد l'algorithme تكون سهلة. بطبيعة الحال هي كتبان شوية طويلة، ولكن كتحتاج غير شوية ديال التدريب، ومع الوقت ان شاء الله غادي تولفوا عليها وغتولي ديروها بكل سهولة. باقي لينا فيديو واحد ان شاء الله هو اللي غادي نكملوا به le cube كامل، وغنصاوبوا هاد les arêtes هادو باش يكونوا نفس اللون ديال le centre. وديك الساعة غادي نكونوا كملنا le cube ديالنا بكل سهولة وبتطبيق des algorithmes ساهلين. وان شاء الله تابعونا في la vidéo القادم ان شاء الله اللي غادي يكون فيه حتى هو algorithme وحده، وبالتالي غادي نكملوا le cube، وهذا هو الهدف ديالنا. Donc الا كان عندكم شي استفسار او شي تساؤل خليو لينا في les commentaires. نتمنى ان يكون هذا الفيديو عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.